مسلسل الحبار، وهو مسلسل وإثارة كوري تم عرضه على نتفليكس وتدور أحداثه. يشترك العديد من اللاعبين ويقتل مئات اللاعبين الذين يعانون من ضائقة مالية، وتأتيهم دعوة غريبة للعب لعبة وفوز بمبلغ كبير. لعبة الحبار أصبح المسلسل أول دراما كوري تتصدر قائمة أفضل 10 عروض تلفزيونية أسبوعية على نتفليكس، وأكثر مشاهدة على مستوى العالم. وصلت إلى الرقم 1 في 90 دولة بما فيهن الولايات المتحدة الأمريكية. مرحبا، شلونكم؟ أهلا وسهلا بكم. قصتنا لهذا اليوم هي مو قصة، هي أحداث مسلسل كوري لعبة الحبار. تم إصدار المسلسل قبل فترة قصيرة ولاقى على إعجاب الكثير. لنعرف تفاصيل المسلسل وكيف حصلت على هذه المشاهدة. أكيد اللي شايف المسلسل راح يعرف أحداثها ويعرف إنه مسلسل شيقة. اللي ما يعرف أحداثها يبقى وياي نهاية الفيديو حتى يعرف تفاصيلها كاملة. وقبل لا نبدي الحلقة فتحت قناة ثانية راح أسوي بيها تحدي لعبة الحبار. هذا القرص على شكل سكر، تعرفون هذا التحدي حبيت أجربه، لكن ما راح أنزله بهاي القناة لأن هاي القناة خاصة فقط للقصص. القناة الثانية راح تكون بطريقة مختلفة، راح تشوفون بها أشياء مختلفة في الألعاب، تحدي. اللي حاب يشوف مقطع التحدي أو هو مو مقطع التحدي وإنما حبيت أجربه، ورابط القناة الثانية بالوصف. يلا نبدأ القصة. تدور أحداث المسلسل حول اللعبة البقاء على قيد الحياة، والتي تبدأ ب 456 متسابق وجائزة قدرها 45.6 مليار وون، حوالي 38.7 مليون دولار أمريكي. بطل المسلسل سيونغ، رجل في ال40، يعاني من الفقر والفشل في حياته وديون كثيرة تثقل كاهله بعد يوم عصيب. وبينما ينتظر المترو في المحطة يقترب منه رجل غريب ويعرض عليه المشاركة في لعبة مقابل مبلغ، أما في حالة الخسارة فسوف يضربه. بعد عدة محاولات فاشلة يفوز بمبلغ من المال مشاركة في اللعبة. يقبل الدعوة ويتم نقله وهو فاقد الوعي إلى مكان غامض برفقة 455 لاعبا يعانون من ضائقة مالية. يقبل الجميع التنافس في اللعبة الغامضة والخطيرة مقابل مبلغ مالي، وتبدأ رحلتهم نحو الثراء مع اللعبة الأولى. يكون قانون اللعبة الأولى هي إشارة حمراء تقف والإشارة الخضراء تتحرك، واللاعبين الذين يتحركون بعد ما تقول اللعبة إشارة حمراء يموت. اللعبة الأولى قتل أكثر من نصف اللاعبين، وينقسمون البقية الناجين بين الانسحاب أو الاستمرار، فيلجأوا إلى التصويت. بعد ما رأوا المتسابقين قتلوا أمامهم انصدموا، لأن ما توقع أن هذه اللعبة سوف تكون حقيقة ويتم قتلهم، وتوقعوا أنها مجرد لعبة. كانت النتيجة تعادل، 100 شخص يريدون العودة والآخرين يستمرون باللعب، وبقى صوت واحد يحدد مصير اللاعبين، انسحاب أو العودة. وكان هذا الشخص عجوز فصوت على العودة ليعود كل واحد منهم إلى حياته في العالم الخارجي. عند عودتهم إلى العالم الخارجي يزور بطل المسلسل مركز الشرطة للتبليغ عما جرى، لكن لا أحد يصدقه باستثناء المحقق الذي تلقى شقيقه المفقود بطاقة الدعوة نفسها التي كانت بحوزته. لكن يبدو أن جحيم الحياة في العالم الخارجي يدفع اللاعبين من جديد إلى أحضان هذه اللعبة المميتة، ويعود الكثير منهم. لكن هذه المرة يتبعهم المحقق، يذهب ويتبعهم بالسيارات بعدما يرى سيارات تتجمع بالسفينة، واستطاع أن يختبئ تحت السيارة أثناء سفرهم إلى الموقع الجزيرة التي ستقام فيها اللعبة استعدادا للعبة الثانية. واستطاع المحقق أن يقتل واحد من الحراس وتنكر بملابس الحارس. يبدأ اللاعبون في إنشاء تحالفات واكتشاف تفاصيل اللعبة التالية. لكن تبدأ اللعبة الثانية حيث يتعين على اللاعبين اختيار شكل مختوم من حلوى قرص السكر بأشكال مختلفة. تذهب إحدى اللاعبات وتتسلل عبر منافذ التهوية، تعرف وتستكشف تفاصيل اللعبة التالية، لكن محاولتها باءت بالفشل سوى أنها تشم رائحة سكر ذائل. وتبدأ اللعبة الثانية حين يتعين على اللاعبين اختيار شكل مختوم من حلوى قرص السكر بأشكال مختلفة، وينجح شخص في تخمين هوية اللعبة قبل انطلاقها، وذلك بربط المعلومات التي قدمتها اللاعبة التي كانت تستكشف المكان
ورأت السكر المذاب وعرف اللعبة، لكن الأنانية تعمي بصيرته ولا يخبر زملائه في الفريق ليأخذ شكل الأبسط لنفسه، بينما يختار صديق سيونغ شكل المظلة وهو الأصعب على الإطلاق، لكنه ينجح في تشكيل المظلة ويجب أن لا يكسر الشكل ويخرج شكل المرسوم، والشخص اللي يكسر الشكل يموت على الفور، وأي شخص يموت تزداد الأموال. بالمقابل يعمل بعض الرجال المقنعين في تجارة الأعضاء البشرية التي تكون جثث اللاعبين القتلى، والدكتور الموجود مع اللاعبين وهو نفسه يشرح الجثث. والمحقق بعدما تنكر بزيهم وكان رقمه 29، هذا المحقق كان يبحث على شقيقه، واستطاع المحقق العثور على بيانات شقيقه كان مشارك باللعبة سنة 2015 وانصدم، وقائد اللعبة كان عنده معلومات انه احد الحراس مفقودين، وكان لا يعرف القائد ان المحقق الذي قتل الحارس بعدها يجد جثة الحارس مقتول، وعرفوا ان الشخص غريب دخل هذه الجزيرة، وهذا الشيء ممنوع على أي شخص غريب يعرف بتفاصيل هذه اللعبة. لكن بعدها استطاع الحراس والقائد إمساك المحقق، وهنا كانت الصدمة. المحقق ضرب رصاصة على قائد اللعبة. الحراس أرادوا التدخل لكن القائد منعهم. بعدما تكلم القائد مع المحقق وحذر أن يرمي سلاحه رغم المحقق، وهنا الصدمة الكبيرة. نزع القائد قناعه وإن القائد اللعبة كان شقيقا. انصدم المحقق وهو أتى إلى هذه الجزيرة وجازف بنفسه، وبالأخير قائد اللعبة يكون شقيقه. بعدما أصل المحقق لا يرمي سلاحه، أطلق قائد اللعبة على شقيقه النار ومات على الفور، لأن القوانين تمنع أي شخص غريب يعرف تفاصيل اللعبة. نهاية اللعبة السادسة والأخيرة يبقى شخص وسيونغ هو بطل المسلسل، وتكون لعبة الحبار. هي اللعبة مدافع ومهاجم وتتم عمل قرعة ويختاروا. لعبة الحبار هي لعبة قديمة. بطل المسلسل والشخص الآخر كان صديقه منذ الطفولة، وكانوا يلعبون هذه اللعبة من كانوا صغار، لكن القدر جمعهم بهذه اللعبة. والمطلوب من المهاجم يخرج من قاعدة الحبار ويصل إلى رأس الحبار ويفوز، والمدافع هو يمنع المهاجم، وإذا استطاع أن يخرج خارج شكل الحبار المدافع يفوز. لكن هذه اللعبة من كانوا صغار يلعبونها بهذا الشكل، لكن في هذه اللعبة مختلفة ومعهم سكاكين. بطل المسلسل المهاجم والشخص الثاني المدافع، وتبدأ اللعبة. يفوز بطل المسلسل، وبهذه الأثناء الحارس موجه المسدس على الشخص الخاسر، لكن منتظر ما يطلق النار حتى يصل سيونغ إلى رأس الحبار. لكن بطل المسلسل يذكر الشخص المنافس إنه هذا الشخص كان صديقه فيتراجع، لكن الشخص الآخر يقتل نفسه حتى يربح صديقه المسابقة. والصدمة نهاية المسلسل الشخص العجوز يعتبر إحدى أكبر المفاجآت المسلسل، حيث لم يتوقع أحد أن الرجل العجوز واللاعب رقم 1 في اللعبة كان هو من يقف وراء كل تلك الألعاب المميتة. أثناء تصوير المسلسل وفي إحدى المشاهد كانت هناك مشاهد حقيقية، منها الهاتف. في إحدى المشاهد يقوم شخص غريب في محطة المترو بإعطاء بطل المسلسل بطاقة مكتوب عليها رقم هاتف من أجل الاتصال به في حال أراد المشاركة في اللعبة، وكان هذا الرقم حقيقيا. فإن مشاهدي المسلسل في كوريا أصبح لديهم الفضول عندما شاهدوا الرقم وأرادوا التأكد أما إذا كان الرقم حقيقيا أم لا، فبدأوا بالاتصال بصاحب الرقم الذي كشف أنه تلقى الكثير من المكالمات إلى درجة أنه اضطر إلى إيقاف تشغيل هاتفه مسكين. في حين قال فريق الإنتاج أنهم يحاولون العمل مع صاحب الرقم للوصول إلى حل وتعويضه عن الإزعاج الذي تعرض له. بالنهاية يقول المخرج ليس لديه خطط لإنتاج جزء ثاني، ويخطط بدلا من ذلك العودة إلى كتابة الأفلام. إذا أردت أن أعمل جزء ثاني فمن المحتمل أن يكون لدي فريق من الكتاب والمخرجين لمساعدتي. وبس لها نوصل للنهاية، وأنتم شاركوني بالتعليقات إذا شفتوا هذا المسلسل أو اطلعتوا عليه. بالنسبة إلي أنا حبيته، كان مشوق جدا. ولا تنسوا مشاهدة قناتي بالوصف. مع السلامة.